औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह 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 रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार वअदख़िलना जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन रब्बिग़फिर वरहम अन्ता खैरुर राहिमीन حبيبي انت اخر شويه عشان هذا المكان كله تعب. استغفر الله استغفر الله من كل ذنب اغفر وارحم انت خير الراحمين استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب عليه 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 ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين ربي اغفر وارحم استغفر الله من كل ذنب واتوب عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع أبرار يا غفار يا رب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا رب استغفر الله الله أكبر بسم الله الرحمن بسم الله أكبر استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب عليه ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب عليه استغفر الله ربي من كل ذنب استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب استغفر الله ربي من كل استغفر الله استغفر الله ربي ربنا
ربي اغفر وارحم أنت خير الراحمين. ربي اغفر وارحم أنت خير. ربي اغفر وارحم. استغفر الله. حج ارجع مسار. استغفر الله ربي. استغفر. استغفر الله ربي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اغفر وارحم أنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. يا رب يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. يا عزيز يا غفار. ربنا آتنا. استغفر الله ربي العالمين. استغفر الله ربي العالمين. ربي اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اغفر وارحم أنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. بسم الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله. استغفر الله. استغفر الله.
العظيم من كل ذنب. استغفر الله. استغفر الله العظيم. مشكلة خلاص مشكلة. لاين لاين لاين. لا اجل تتجاوز لو سمحت. الله يعطيك العافية. استغفر الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم.